اعطيني واحدة تدوي بس. هيا تدوي، تعال، هذه صاحبك شهيد شهيد. قولي كلامك، قولي كلامك. 20 سنة نحن تعبانين تعبانين تعبانين، احرار 20 سنة فراريت طوابر حلقنا دويناش شاي حرب، اللي بتحرر بغات تتحرر، نمشي بحالنا احنا الفراريت وزين طوابر وكاتب باش تغرقوا كلنا. اول شيء حرية ما درناش حل الا كم يوم قاعدين في الشوارع. وين حفتر؟ حفتر وين؟ الثورة وين هي الثورة؟ قاعدة شرم الشرطين وينها؟ وينها؟ حتى سك صبايا يجيبوها صبايا، رجال ماتوا الرجالة بالجبهة، توا يجيبوا رجالتنا ماتوا الجبهة، صبايتنا يجيبوها توا، يجيبوها صبايا ماتوا رجالتنا بالجبهة. نبوا حل جذري بس الناس هذول واحدين من كيف 19 سنة في زين. نبوا حل جذري بس. سكن صحي طبيعي حاجة كبيرة، طبيعي كارثة، نبيه من حقنا حق سكن. امبارح قاعدين ندوروا في المية وندوروا في سياراتنا وقاعدين في الهذه، في سياراتنا قاعدة جوا، حواشينا غربات جوا ما يندنا. وين كل واحد متريحين في حواشينهم؟ وين هم؟ وين الدولة؟ وين الكرامة؟ وين هي؟ وين الصحافة؟ وين هذه شو اسمها هذا؟ شركس وينه؟ وين شركس؟ فايدة شركس هذه والله هذينا ما فيش هدايا، لأن ما فيش هدايا، هدينا هدايا ما فيش، وين؟ لأن هدايا ما فيش هدينا. وين؟ وين هي الدولة؟ لأن